خوتي، كما كتشوفوا في هذه اللقطة ديال الرائعه، ال assist اللي كانت رائعة من اللاعب المغربي ابراهيم دياز لمبابي الفرنسي، لكن لم يستغل الفرصة بنجاح، ضيع الكره على فريق ريال مدريد وهدف كان محقق. كذلك في هذه اللقطة ديال اللاعب اوناحي اللي استغل الهفوه الدفاعية ديال فريق ريال مدريد، كما كتشوفوا جهة كارفاخال اللي كانت فارغة تماما، اللاعب اوناحي كيلعب في هذه الجهة بواحد الطريقة رائعة ودائما كيباغت الفرق الكبرى. كما كتشوفوا هنايا كره كان غادي يسددها، سددها بقوة قويه، كانت غتسجل، لحسن الحظ وتدخل الحارس لونين ببراعه انقذ فريق ريال مدريد من هدف محقق للاعب المغربي. كان الزاويه. وفي هذه اللقطة كما كتشوفوا انطلاقة ديال بيلينغهام وال assist الخيالية ديال اللاعب المغربي ابراهيم دياز، صراحة اللي قدم مقابله في المستوى الكبير وكيبين على انه لاعب رائع ولاعب يستحق الرسمية مع فريق ريال مدريد. كما كتشوفوا هنا هفوة دفاعية كان يستغلها اللاعب بيلينغهام لتسجيل هدف ريال مدريد. نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.